السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس عليكم في احسن الاحوال. كما العاده كيعودتكم رايحه نبارطاجي معكم اليوم المشتريات اللي شريتها مؤخرا. ماشي باش نوريكم اش شريت، مي باش نبارطاجي معكم علاش نشريهم والبلايص تاني اللي نلقاهم رخاص هنايا. الصوالح اللي نلقاهم شابين باسكو كاين بزاف لي ماغازان اللي هنايا عايشين في فرنسا وما يعرفوهمش، وكاين تاني شي لي برودوي تاني نلقوهم في لي ماغازان غاليين بزاف، وفي لي زوطخ ماغازان نلقاوهم شويه رخاص. الوغ الواحد حنا نسا كيما هاك عشاقين من العلين ونبغوا نشرو تاني المواعين لي تو. الوغ الواحد الا عنده لي موين بزاف يشري، الله يسهل عليه. بصح اللي ما عندهش واللي الله غالب عليه وعنده الوليدات تاني باش يصرف عليهم لي تو، بور كي فاس بليزير على لوي ميم اوسي باش يشري هذوك المواعين لي تو، خاص يحوس على بلايص وين هذوك المواعين لا فيسيل تاعه ولا تاني لي برودوي ديكو لا يكونوا شويه رخاص، واحد يتمشى بالمعقول تاني. الوغ بالحاجه الرخيصه ونقدو نديرو ونزوقو ونعاودو ونديرو ونحطو الحطه والهمه كيما يخص. الوغ ما تخلعكم حتى حاجه، ماشي يفو اشتي هذوك لي برودوي الغاليين باش تقدي ديري اون بيل تاب ولا اون بيل ديكو في دارك. بون ندخلوا في المفيد. انا راني درت كالكو ماغازان غادي نبارطاجي معكم شي اللي شريته مؤخرا، ماشي كاع في نهار سا سي سور، مي اللي لميتهم لكم ضربه واحده باش ندير لكم فيديو خاص بالمشتريات. بون انا كنت تعرفوني بزاف ندور في نوز يجيبوا فيه لي برودوي دو توت لي ماغازان ان فرانس. سي ان دي ستوكاج الوغ لا مارك الكسوه فيها غير لا مارك، تقدروا تروحوا وتشروا صوالح غير لا مارك في نوز. ولي برودوي تاني تاع الدار وتاع لا فيسيل وتاع المواعين هادو كاع تاني تلقوهم تماك، تاني تلقوهم بلو بري لا موتي دو بري اللي يبيعوا فيهم في لي ماغازان اخرين. الوغ واش لقيت في نوز هاد المره؟ الحق جيتي ساتيسفيت باسكو لقيت صوالح شابين، صوالح اللي ما عنديش تاني ماشي اللي عندي ونعاود نشريهم. بون نبدا لكم بهاد هاد الموس اون سيليكون. هذا ما كانش عندي مول كيما هاك تاع المادلين، وشعال وانا نحوس ونقول باللي دوك نشري كاين ماشي ما كاينش، بصح كاينين اللي فريمون يسون شير لي مول تاع هادو سيليكون تاع المادلين. هنا هذا خلصته 3 يورو، فوالا 3 يورو 75. ابري لا كاليتي سي لا بون كاليتي باسكو انا كي نشري خاصني نقرا كاع نشوف شكي دايره لا ماتيير اي تو نشوف. فوالا شريت هذا الموديل هذا جوبونس شويه صغير، وكاين تاني موديل واحد اخر يكون شويه كبير عليه مانيش عارف وراه مخزون في كاش بلاصه. دوك نشوف نعاود نجبدها لكم. هنا شريت هاد لو باني، هاد لو جور دو باني هذا يلي غران، شوفوا كي داير جاي كبير شويه ماشي صغير. هذا شريته 1.99€. الوغ لو كان تروحوا في لي ماغازان اجيفي ولا في زوديو ولا شفتهم لي ميم لقيتهم قريب يديروا 4€. هذا سي ان غران، فوالا راكم شفتوا كيفاش. شوفوا هاد المونسيون تاعها راها كبيره ماهاش صغيره ولا. كاينين الاخرين هذوك الصغار تاع 99 يبيعوا في اكسيون هذوك الصغار. الوغ هذا 1.99€ هو كبير. هنا او موان تحطي حطه كبيره خطره وحده ولا ما تقدريش تحطي كل واحد وروحه. انا هذا شريت منهم ندير في الحس التخرقير، شريت منهم زوج، فوالا شريت هادو زوج، درت غير زوج باسكو هادو تاع حطه تاع كبيره في الطابله، فوالا تحطوا فيهم لي فريت كونتيتي كبيره ديريكت. الوغ هادو بغيت عليهم هاد لي بتي بلاطو جايين انوكس، فوالا ما كيتبين فيهم والو بصح سا بلي سي دينوكس 99 سنتيم. شوفوا غير هذا وهذا انا شريتهم اكسبري. الوغ نقدر نحطهم وحدهم وشريتهم اكسبري على هادو، فوالا كانوا كاينين ثاني في نوت. شوفوا كيفاش يجوا حطه مع يجيك شغل على لونسومبل. انا درتهم على لونسومبل فوالا هذاك فيهم لي شين. الوغ تبغي تحطوهم في ان بلا تاع زاج بيان ديريكت، ولا انا شريتهم اكسبري على هذا كي شفتهم. بون ليدي تاعي سيتي سا، فوالا شي حاجه بريزونطابل هي. شوفوا غير دي فوا ميم الصوالح يكونوا عندنا نبدلو هاك وهاك باش نبدلو كاع لو ديكو تاعنا. بون وين رانا واصلين؟ بون راح ندير لكم في الصاك باسكو هاد الصوالح اللي راهم عندي هنا في الصاك سي تاع نوز. بون كاين هاد لي ستونسيل تاع نقولوا لهم مش عارفه راني كاميري. بون راها تتمشى كاميرا باسكو نخاف غير نكون نهضر في الدخ والكاميرا ماهاش تمشى ونكره نعاود تاني. هادو شريتهم تاني من نوز.
شوفي بزاف سي لا كاليتي فريمون. لو بوا تاعهم قاصح وشباب. انا جبت فيه الاخرين كاع قطعه واحده. فوالا كانوا هادو عجبني من لا فون تاعهم تاع لو بوا هنا. هاد لو بانسو ايتو هادو صغار ونلقوهم كيما هاك توجور نلقوهم اون بلاستيك اون با. مي هادو كانوا 1.99 لو بانسو وجايين اون بوا كيما قلت لكم. وهذاك تاني اون سيليكون. فريمون لا كاليتي بزاف شابه مليحه. انا غير مسخين شويه دوك نعاود كاع نغسلهم تاني. هنا فريمون سي لا كاليتي سي با حاجه لي راشيه ولا مام هكا. سورتو هاد لو موديل تاع لو بوا جادور. وكاين هادو تاني هنايا راكم عارفين دي فوا سي ميو تاني واحد. انا خممت باش كي نقعد نقلي هاد الفراشات زوج كبار بون قلت نستعملهم في القليان. دي فوا كي ندير الفراشات هادوك الصغار يدي تتقرب الوغ الحموان وراكم عارفين تزرقوا رواحكم ولا الوغ نخدم بهاد زوج فراشات سي انكور ميو وشابين. فوالا حاجه دو كاليتي زعما ماشي حاجه غير نيمبورط كوا. هنا سي 1.20 الوحده. وهذه كانت تاني معاهم هادو اون فيت. هادو دايرين لهم اون روميز تاع 60. الوغ في الان اورو 20 عندها الروميز تاع 60%. شوفوا شعال رخاص بزاف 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 بزاف. هادو تلقوهم في نوز هاد لا سيمانه. يعني اسي باش نحط لكم لا فيديو تمتم باش هكاك تستنفعوا بها تاني. هادو تاني شيتهم من نوز. فوالا هاد لي سيري دو كوطو انا شيتهم على خاطر هاد لو ستيل تاع لو كوطو باش الواحد كي يقطع البصله ولا يقطع حاجه سي فاسيل فرانشمون. ميم في لا كاليتي سي اسي انوكسيدابل. فوالا فريمون سي دو لا كاليتي. فوالا il faut juste regarder ستاين ستايل. il faut juste regarder باش مكتوبين لا مارك واحد يدي اون ايدي تو. ما تردوش ما تطيحوش لعينيكم تاني توجور باسكو جو سي مو يجيبوا. شوفوا شحال لو بري تاعه نورمالمون سي 5 اورو ودايرين له 60%. الوغ دوله حساباه شحال يطيح. انا كي نشوف 60 نحوج كاع شحال يجيني نرفده ونحطه في لاكيس ديريكت. بون هادو بون نوقفهم هنا. ها هو وين هذا فوالا لي ميم هادو كبار. لي ميم سي 3.75 هادو كبار والاخرين شويه صغار. الوغ قلت بوركوا با ندي لي دو باسكو انا كي ديت هذاك الاول وغوزمون ما ديت جوج باسكو قلت ندي زوج باش ندير ضربه واحده. خاطر الجايه مانيش عارفه علاه وليت رديت حاجه ما عجبتنيش ورديتها. كي وليت لقيت هذا الوغ كي لقيته قلت بون الحمد لله ما ديت زوج كيما هاك ديت هذا الكبير. قلت او موان ندير وحدين كبار وحدين صغار. فوالا هنايا هادو تقولي لي شتاه موا هادو سي دي لي زالوميت. فوالا شعال وانا نحوس عليهم هاد لي زالوميت. هما وين يشعلوا منا فيهم زوج. هما سي دي زالوميت جايين طوال بزاف. هادي الوميت شوفوا قد دايرها قد يدي فايت يدي. شعال وانا نحوس عليهم ما نكذبش عليكم نقول لكم الصح علاه شريتهم باش نزوخ ونخ بيهم. انا ما ندير بيهم والو لي زالوميت بصح عجبوني. واحد لي يوتيوبرز كي نشوفهم يشعلوا في لي بوجي تاعهم الوغ لي يوتيليز هاد لي زالوميت الكبار. الوغ كنت بوكوا با كنت حوست عليهم ما لقيتهمش. لقيت شويه هكا لا موتي تاعهم شويه صغار ماشي كبار بزاف. وتاني دي فوا كي نبغي نشعل الغيشو تاعي ولا الوغ نحوس على ان كيور دون ولا نعاود نشعل لي تو. قلت بون بوكوا با سا سي براتيك. وزيد بزياده في الباكي شعل فيه قلحت الباكي شعل فيه. شوفوا شحال لو بري 50 سنتيم. فوالا الوغ قلت بون سا طون بيان باش هكا كي ندير لا فيديو تاعي تاع لي روتين تاع الصباح ولا تاع الليل ولا نجي نشعل البوجي تاعي نزوخ عليهم شويه باش نشعلها بهاد لي زالومات. شوفوا يهبلوا راه شابين. بون حاجه كاليتي معليش انا هادو ما نسحقهمش بزاف غير باش نشعل الشمع تاعي ولا هذا ما كان. فوالا وهنا ورانا واصلين. بون نخلي هذا ثاني بعد عليه. هنايا هادي فوالا شيتها تاني من نص 99. هادي تبغي ديري فيها الحليب تبغي ديري فيها سي هي نورمالمون سي دوسور ليتيير على خاطر ديري فيها الحليب فوالا وتبغي ديري فيها حاجه اخرى ولا اللي بغيتي. انا شيتها على خاطر الديكو تاع الصباح تاع القهوه تاعي. فوالا مره على مره دوك تشوفوها في السنيوه اللي مداري نحطها لكم بارطاجيها معاكم. فوالا حبيبات هذه شتها غير 99 ماشي غاليين. وهنا ورانا واصلين نجيب لكم هذاك لو غرو تاعي. هادو لي بيك
هاد لي بيك تاني تاع دايرين سي دي بيك دو بواسون، شوفوا كي دايرين فوالا. بون هادو سي بور لابيريتيف ولا نديروهم وين بغينا تاني، سا ديبون كوا. 95 سنتيم زعما عندي ماشي ما عنديش، بصح لو موديل تاعهم عجبني بزاف، شباب بزاف. راني بعيده على الكاميرا هنايا، شوفوا كي داير فوالا. كل ساعه كي نلقى هاد لو جور دي بيك ولا نشريهم نخليهم اكوتي لو جور وين تحت لي فتره ولا باش ندير ديكو دو طابل ولا راني نجبدهم ونخدم بيهم. وهذه لا بروس لقيتها تاني في نوز 50 سنتيم فوالا. اونفا لقيت اون بروس زعما هذه في بلاصه البروس ادون، هي اللي عندك بروس ادون خدمي غير بروس ادون، بصح حنا كي شفتها قلت بوركوا با جو لا برون. وشابه باسكو فيها هذا. الوغ فيها هذا سي كوم ان غراتوار. دي فوا يكون في واحد شي بلايص ولا هنايا هكا ما تقديش تقراطي فوالا، في الفور ولا في الغازينيير ولا في لي تيغوار ولا سا ديبون وين كاش بلايص ولا وين يكون فريمون ما نقدوش ندخلوا لا بروس ادون. الوغ هذا راه بلو فان كو لا بروس ادون، تقراطي به ومن بعد تاني تبروسي بهاد لا بروس ادون، ماشي بروس ادون سي بروس تاع لا فيسيل. شوفوا كي دايره فوالا، رقيقه بزاف، رقيقه شوفوا كي دايره فوالا. هذه انا شريتها كما قلت لكم 50 سنتيم. قلت لكم تلقوا صوالح بزاف في نوز موان شير. الوغ هكا تلقوا الشيء اللي بغيتوه تقدروا تشروه من نوز، ميو تروحوا ماغازان واحد اخر وهنا نقدروا نعاودوا نردوها هنا اي سي بيان رونجي. شوفوا كي دايره فوالا. ديجا وريتكم واحد لابغوس اللي شريتها بالاكسيون، بعد نعاود نجيبها شافوا راني حطيتها. بون هذه فوالا صافي. بون هذه نردها انا في بلاصتها والكارطون جي با بيزوان. نوز شريت هذا فوالا ديماكيون، سان لي ديماكيون ديال دارمين. انا نستعملها بزاف ديال دارمين من بكري وانا غير مع لا مارك هذه. نقي به بزاف باش نقلع المكياج اي تو. هذا شريته من نوز ا 2.93. الوغ دابيتود نشريه بلو شير دو فوا بلوس كو سا فوالا. شريته لقيته في نوز. الوغ يجيبوا لي برودوي تاني كوسميتيك، يجيبوا بزاف لي برودوي شابين تاني سي لا مارك وتلقوهم موان شير فوالا. جوست بور vous donner une idée باش كي تبغوا تشرو في نوز تلقوا بزاف صوالح. va me chercher هنايا لا بروس كي دون ما شامبر، je l'ai posé là-bas la dernière fois. وهذا تاني ديال دارمين مداري نشريه بلوس كو سا. هاد لا مارك سورتو هاد لو برودوي نشريها قريب 8 اورو ولا 10 اورو قريب. الوغ لقيتها 4 اورو 07 سنتيم فوالا. سي قلت لكم بلي ابري كاين بزاف صوالح تاع لي برودوي ماكياج كوسميتيك لي شامبوان لي جيل دوش، كاين بزاف صوالح. الوغ نتوما وزهركم انا ما عنديش بزاف مع لي برودوي شيميك، غير هادو لي ديفو نيتيليزيهم كي لقيتهم خاطش مداري نشريهم ونعرف كاسكو سا دون. الوغ سي بور سا جو لي بري هاد لي دو. هذا ما كان بون. لقيت في نوز هاد لو ساكاما بوشيت، سي بوشيت. كنت تقولوا لي خليكم لو بري مع التالي. هادي كوي وي فوالا. وهنايا هادي شريتها تاني من نوز. هادي سي بوشيت تهبل، انا لا كولور هبلتني. الوغ سي كوم ان روز جولد فوالا روز جولد. هادي لقيتها في واحد البلاصه ما على باليش لا كان في هذيك البلاصه ولا لا. ابري جي شيرشي بارتو ان فيت كونت لقيت لو بري تاعها هذا هو. الوغ كنقول لكم لو بري ما تامنوش 2.50 لا بوشيت. قلت سي با بوسيبل 2.50 une pochette comme ça فريمون ما نلقوش هاد لو بري تاع اون بوشيت اسواغي. انا عجبتني في لو دو سونس. الوغ نقدروا نديروها هكا فوالا، نقدروا نديروها هكا نكبروها ولا نقدروا نديروها جوست هكا نطويها نبلعها صافي une petite pochette à main voilà très jolie. ودروك نوريلكم هاد لابغوس. بون هاد لابغوس ني ديجا استعملتها في روتين واحد اخر كما قلت لكم. ما هضرتش عليها بزاف. شريتها مؤخرا كما قلت لكم في اكسيون دير 2 اورو اي كالك ميم با 3 اورو. فريمون تخدم تنقي تقلع كاع ديك لا بوسيير. شوفوا هنا لا بوسيير اللي راها داخل، حنا نقدروا نقلعوها منا فوالا.
نقلع داك الريزرفوار هنا، سي ان كوم ان ريزرفوار، وهذيك لا بوسيير تقعد هنايا فوالا. ومن بعد نعاودو نردو هذاك لو ريزرفوار تاعنا، وهنايا هذه لا بوسيير تقلع هنا باغ اكزومبل يكون عندكم دي مونطو ولا دي فيست ولا هكا بوليش ولا يكون فيهم داك الشعر، ويكون نقلعوها فاسيلمون بهذه، ومن بعد نقوها كي ندخلو ونخرجو كيما هكا تنقى روحها. سي ميو كو بور لينستون لقيتها سي ميو كي نشري هذوك لي بوندليت تاني اللي باش ندير لي ريشارج اشاك فوا نبدل. ابخي اون فيرا كومبيان سا فا دوغي دو طون فوالا. وحده سقستني وقالت لي بلي ديري بها الطابي ولا مش عارف الطابي اللي فيه لي بوليش بزاف، هذاك اللي فيه الشعر فيه مشعر ما تقديش ديروا به هذه، ما تستعملوهاش. طابيه تاع عندن اون فيلو غابي ولا حاجه تكون ليس فوالا، تو سكي ليس عندن هذه تقدري تستعمليها. الوغ طابيات المشعرين ولا نخايد المشعرين غير سي با لا بين، خاطش كاع الشعر يلصق هنا اي سي با سا لو بوت. فوالا حبيباتي، دروك رانا نولو للمعين تاعنا. انا هادو هنا هادي تاني شيتها من نوز، سي كوم ان بلاطو، سي اون بلانش، سي اون بلانش ا ديكوب، شوفوا كيفاش دايره. اي سي كوم ان بلاطو، عجبتني في لو دو سونس. الوغ تقدري تقدمي فيها كوم ان بلاطو، وتقدري تقدمي فيها تاني تقطعي فيها اللي بغيناه، ولا ديريها تاني une planche pour les fromages et tout. خلصتها 5,99 €. Mais la matière, elle est vraiment top. Voilà. La matière تاع البامبو هذا il est très à la mode. Voilà, le bambou, il est très à la mode. و la matière تاعها vraiment حاجه de bien qualité. Alors كون نحوس عليها في لي ماغازان واحد اخرين، راني ديجا شفت الموديل ولقيتها vraiment plus cher. دير لا ما ديرش دير plus que 10 €. Voilà. Alors في حطوهم في في نوز باردون. كاين هاد الموديل وكاين موديل واحد اخر، كاين دو موديل، كاينه هكا كاري وكاينه واحده شويه اللي ما فيهاش هاد لي بي. شوفوا هنا كي نحطها سي تري جولي، مش عارفه تبان لكم. ندير شويه بلاص دابا هو تقولي ندير في الفرن هنايا عملنا هنا قليت. بون كاين هاد لي بلا اللي عجبوني بزاف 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 حتى لو بري تاعهم سي با لو بري تاعهم اون دو با، انا بروحي كشفت لو بري شكيت فيه. هاد لو بلا فوالا سي ان بلا سيرفير ويدخل تاني للفور فوالا. في هاد لو سوبلا تاعه، راه كيكون حامي ولا نحطوه هنايا ونقدروا نرفدوه فاسيلمون. هذا فريمون كي شفتهم هبلت على هاد لاكام، ميم لا كاليتي تاني شابه بزاف. هذا تاع فيه كي تاع هذاك البوشون تاع البوشونيت، هذاك البوشون لانج ولا كيسموه. خلصته جو بونس 3 زورو لا 4 €، 4,49 € لو بلاطو الواحد. الوغ بغيت ندير اون سيري باسكو كانوا فيها بزاف صوالح. بون هادو سي لي ميم، سي الميم. شريت زوج من هادو باش هكاك توجور ماشي كبير لو بلاطو، كون جا كبير واحد ديريكتومون نشريه كبير، بصح من جا شويه صغير الوغ جو بريفيري دو. فوالا جو بريفيري دو باش هكاك كي ندير حاجه غراتون ولا ندير تاع زوج سي انكور ميو، باش هكاك يفد لي بيان pour plusieurs personnes. Alors sinon c'est juste pour 2 3 4 personnes maximum هذا. بون حنا قلت لكم شريت زوج، وحنا كاين هذا تاني، هذا سي دي ميم سيري فوالا. هنايا سي اون تاف لا بليزير، هذه سي ان بلاطو، ان بلاطو ا فرomage كاري تاني كيف سي لا ميم غام. هبلتني هاد لا غام، ما نحلاش على لونفير خير ما نعشيت يعني مختفي قدام نساويه. هنا ها هوينا هذا سي لا ميم شوز اوسي، سي ان بلاطو هذا تاع الزاج تاع اكروبال ولا شعر تاع فخار كيما حنا نقولوا. شريته تاني هادو كاع سي توس سي لي ميم بري كاع كيف فوالا. هنا تحطي تاني فرomage ولا ميم كيك ولا اللي بغينا نحطو هنايا. توت فاصون هنايا قلت لكم ماشي يديروا يكتبوها فرomage، الوغ جو لي ريزيرف جوست بور فرomage، نستعمله كيما يقول لي خاطري انا فوالا.
كيما هاك. بون لا ماتيير مانيفيك، انا عجبني سورتو جاي كي شغل دو بوا اي تو. هاد لا ماتيير ميم كي تحطوه سي بيان بريزونطي. ولو بري تاعه ما زعما فريمون هاد لو بري ما تلقيش تاع 4 اورو اي كيك ولا 5 اورو اي كيك، ولا ما تلقوا هاد لو بري ايور. الوغ لا ميم شوز راني واصله هنا. لا ميم شوز وجاي طويل فوالا. الوغ كي شفت لي موديل انا عجبني، كل خطره كي نشوف واحد نقول لا ندي هذا لا ما نديش، ندي هذاك لا ما نديش. عشيت ديتهم لي 3 موديل، كاع لي موديل ديتهم. هذا جاي طويل وهذا جاي كاري فوالا. اون بليس سي بيان باسكو ما يدوش في البلاصه بزاف، لو كان نبغيو نرونجوهم ولا سا برون با بوكو دو بلاص فوالا. جايين تو بلا. هنا جاي طويل وهنا جاي كاري. الوغ كاين تاني باسكو كي زدت كملت الطريقه لقيت لو رون، ايا قلت واخدت نكملها في لو رون ونخليها واخا عمري. بصح والله ما يردوا في الندم زعما يسون مانيفيك فوالا. كاع كيف سي لا ميم كاليتي تاع الزاج. هنا تاني هنا تاني سورتو بور ان غاتو ولا اون تارت ولا اون تورت ولا اللي كاين تقدروا تحطوا فيها ديريكتومون هكاك تسربوهم بلا عليكم ان بلا ولا. بون هكاك باش كي نحط كلشي مع بعض ميم سيغي كاع كيف فوالا. هادو شيتهم من نوز كملت معاه. هنا كملت مع نوز. واش باقي لنا؟ نروحو لمغازان اكسيون. مؤخرا واش جبت بون كانوا هادو تاع اكسيون. هادو اللي خرجوهم توالة. بون انا كي شفتهم هبلوني. 1,99 جو بونس الوحده فوالا. انا بغيت نديرهم نديش الحس بزاف ما نبوجيش. بغيت نديرهم كوم دي سو بلا. بغيت ندير فيهم مع داتاي في الحطه هكا، ندير الكاس هنا ولا هنا تاني معاهم. سا ديبون من بعد تاني كل واحد ونقدر نبدل بزاف لي لا بريزونطاسيون توت فاصون. وتشوفوا معايا في كل حاجه نحطها في 100 بلاصه على الاساسيال. بون هاد الموديل عجبني هبلني. سورتو الشكل تاعهم لا فورم تاعهم تاني شابه بزاف. وكاينين اون دوري. بون سي دارني طو راني غير دوري كرهت نجداه. قلت نجي لو برون اون ارجون فوالا. جو كاس ان بو لي كولور. راه كاين تاني اون دوري وكاين تاني كيما هاك. نروح نجيب واش كاين مورايا. ماشي ديريكت مورايا. هادو اللي جابوهم مؤخرا من الاكسيون. وكانوا هادو تاني. هذا سي ان شومان دو تابل. سي ان شومان دو تابل جابوهم مؤخرا في اكسيون. يديروا 3 اورو كاك جو بونس فوالا. انا عندي ديجا لي سيت دو تابل شريتهم جبتهم معايا من البلاد مي مالوغوزمون ما كنتش شاف ما شفتش هاد لو شومان دو تابل كيما هاك. هذا سي ان شومان دو تابل فوالا ويجي شباب بزاف. الوغ سي بور سا شيت على خاطر هادوك الاخرين سمحوا لي باسكو راني لابغيت شويه كاسيت يدخل لي الهواء نحس به. ما قدرتش نقطعها معاكم القطع تاع فوالا. نوريها لكم كاسكو سا دون. فوالا سي سا ان شومان دو تابل جاي شباب بزاف. بون هنا كاين الاخر السولي. شوفوا كي داير شباب يهبل لا كولار تهبل. Voilà, il y a normalement c'est un chemin de table et on verra comment je vais les présenter la prochaine fois. Voilà, كاين هكا وكاين تاني في البلون وكاين في النوار جو بونس. il y a 3 couleurs. هذا في البلون وكاين في النوار. بون ما بغيتش ندير نوار pour l'instant. درتها من بعد نشوف ولا كان يستحقه ولا كاسكو سا دون ديجا. هاد لي دو صح سا باس بصح الاخرين ما على باليش. وكاين تاني هادو لي بوش تاع كيقولوا له لي كال لي بورت. هادو لي كال لي بورت كانوا عندي وحدين مي كانوا بلاستيك على جو لي شونجي. وهنايا كاين فيهم زوج وجو بونس يديروا 1,99 فوالا وشابين فوالا. شوفوا كي دايرين شابين بزاف. الوغ هادو فيهم زوج سي بيان. الوغ شيت زوج باش نسييهم ونشوف كاسكو سا دون. ابري عاد كاينه نزيد الحق لي بورت الاخرين فوالا. هادو زوج كاين دو سيري هنا. نشوف لكم تشوفوا راني غير نخطط هنا في الهواء.
هذه بزاف وريتها شحال من خطره تاني. بون الاخرين كملوا صاي فزدوا ضاعوا لي كاين لي باسكو يتصدوا بالخف. هادو راكم ديجا شفتوهم معايا بزاف، نكراطي بها بزاف لا بلاك تاعي والزاج وحاجه كي تكون هكاك سورتو لو فور تاني تحت هذاك لو غرا اللي يكون طايح ايتو ما نقدرش نحك بالازاكش ولا. الوغ هادي ما كانش كيفها وما كانش اختها تو سكي ولا لا بينتور تكون طايحه ولا كاش حاجه هكا تكون لاصقه فريمون ولا ان بابي اديسيف ولا تبغيو تقلعوه. هادي يا با ميو سي براتيك وفي اكسيون هي الموان شير. فوالا ما ديروا ني هاك ني هاك. هاد لا بواط هكا لقيتها في اكسيون دايرين حاطين صوالح سان فالنتين كي شفتها عجبتني بزاف. فوالا دير 1.99€ لا بواط. بون شا بغيت ندير فيها مانيش عارف، من بعد نوري لكم واش رايحه نحط فيها. فوالا سي بواط اون كور الي تري جولي. فوالا شابه بزاف، كاين اون بلون و كاين اون روز. بون انا جو بريفيري هاد لا كولور روج. الوغ ان كور سي توجور ان كور روج كي تبدل لا كولور تاعك ما يوليش ان كور. بون هاد سي دي ساك بلاستيك اللي نديرهم انا لي ساندويتش. انا نتحققهم بزاف تاني باش نكوفري كاش حاجه ولا كي تكون حاجه قليله ولا نشريهم جو بونس 1€ ولا 99 99 جو بونس ماشي غاليين بزاف هادو. كاع دروك انا لي ساك بلاستيك كونجيلاسيون بابي كويسون بابي تاني فيلم نو فيلم نو قولوا لي عليه الاخر بابي الومنيوم ايتو. كاع هادو دروك وليت نشريهم من الاكسيون باسكو سي موان شير وملاح تاني. بابي بلوتو بابي لي ساك بوبيل حاشاكم هادو كاع دروك راني نشريهم من الاكسيون. كنت بكري نشريهم من ليدل دروك راهم ينقاموا لي شويه موان شير من الاكسيون. فوالا دروك شنو لنا اكسيون عفوا اكسيون توجور لا. فوالا هادو بون دخلنا صوالح البرودوي تاع الميناج هنا. هادو تاني شيتهم من الاكسيون. هادو سي دي زيبونج. الوغ هادو ملاح لاش ملاح سورتو كي يكونوا زعما كاين هكا دي تاش تكون دور ولا لاصقين ولا ان ستيلو ولا مش عارف الحيط يكونوا كاتبين ولا. هادو يا با ميو تاني. فوالا يغرات بيان ويحطوا بيان ديري غير البرودوي بلا ما يضيعوا لك يفسدوا لك لو مير تاعك ولا. فوالا لي فريمون دي تاش دور اي ديفيسيل. فوالا لو بري ما نكذبش عليكم ماشي غاليين لو بري ما يديباسوش ميم با 1€. واش ها وين هذه هي هذا هو لومبالاج تاع هذاك لو سيبور تاع هذا. فوالا كنت غادي غير باش نوريكم. وهنا مصورين شوفوا كيفاش مصورين دايرين له. فوالا ومن بعد يفيدو في لاكوبير حاشاكم. ابري تقلعي غير لو ريزيرفوار هذاك تحتاني وتقيسيه. حنا دايرين غير تاع الاخر بصح الموطو بصح كاين يديروا به بزاف صوالح. ابري فوالا هنايا في ليماج راهم كاتبين فاصون. هنا شوفوا الاخر قولوا لي عليه روح لي الهضره راحت لي وكان كيكون اونجستري الهضره كاع تروح لي تقول صافي اكسبري. لو كانابي لي كوسان كيما قلت لكم. فوالا ابري كاين بزاف وين تلقوا الشعر وتلقوا الغبره ولا تلقوا القلعه وصاي. فوالا ابري هادو هما تاع اكسيون. فوالا هادو كبار هادو يديروا 3€ ولا قريب 3€ جو بونس الواحد. فوالا ولا 2€ كالك جو بونس. والله ماني عاقله عليهم باسكو انا والتيكيت كاس كي نخرج من الاكسيون قيس تيكيت كاس غير نشري حاجه تاع الكترونيك ولا اللي نغارديه مول المعين ما نغارديش باسكو ما يردوش اكسيون لا فيسيل. فوالا هادو كبار. فوالا هادو بغيت نحط فيهم حاجه كبيره ولا هادو يجي معاهم قلت لكم تاع اكسيون. ايوا هيا توالت في بالي كرهتكم. جيسبر راكم قاعدين معايا نحوس كيفاش كما قلت لكم. هنا تاني هادو نشريهم من الاكسيون تاني تاع لي سيرتي حاشاكم. هادو تاني لي زيبونج بور لا بلاك بور لا غازينيير اللي تكون تاني انا شريتها على خاطر لا غازينيير ونشوف كاسكو سا دون. سي لا بروميير فوا اللي نشريهم باسكو ما نبغيش نستعملهم. بون هالي شفت في الغيون شفت بزاف صوالح اون بليس قلت بوركوا با جو في ليسيي. هادو تاني تاع البغاف تاع باش
ينقي التواليت حاشاكم ويدير لودور. كانوا دايرينهم برومو في اكسيون، الوغ سي بور سا جو لي بري هاد لو باكي او لو لي مدارين شي ببري. هذاك النهار دايرين له برومي لا بروموسيون تاع مواتي بري. سمحوا لي على الهضره مانيش عارف مالي اليوم. بون هذا تاني نقي بيه بزاف تاني لا بوسيير نو ماشي لا بوسيير باردون تو سكي تاني سال دو بان فوالا تواليت حاشاكم تاني هادو تاع نستعمله في السال دو بان ونستعمله تاني في التواليت بزاف. فوالا ينقي بزاف وحاجه اللي فيه مليح سكو ريحته شابه. فوالا عنده الريحه شابه بزاف تبقى كي تنقي دارك تبقى تحسي باللي نقيتيها بالبيان. وهذا تاني بور الفيتر انا نقي به تاني الزاج. الوغ الزاج تاعي نقيه بهذا تاع الفيتر ماشي حاجه اخرى ولا ندير ما والصابون كي ما يكونش عندي. هذا فوالا هذا سي كوم ان يسويتو بور الاخر اينوكس ولا بور الزاج ولا بور لا بلاك. انا شيت على خاطر لا بلاك باش ونشوف سي لا بروميير فوا باغي نستعمله ونشوف كاسكو سا دون. فوالا انا راني عادك باغي نجربه ونقول لكم سي سي بيان او سي با بيان. الوغ ورانا واصلين انكور. وكاين تاني هذا تاني هذا يعطر. هذا ديريه للفراش ولا ديريه للكسوه ولا للقش تاني هذا لودور تاعه تاني شابه بزاف. وكما قلت لكم لي بري ماشي غاليين لي بري سي با ترو شير. هذا شريته اكسبري بور قولوا لي لي تينيسات. فوالا لي باسكيت شفتهم على خاطر لي باسكيت تاع ولادي باش نهار اللي يغسلوا لي باسكيت تاعهم سورتو لا سيميل اي تو يغاطي بيان. سي اكسبري بور لي شوسور. فوالا سي اكسبري سا. شوفوا كيفاش فوالا دايرينه اكسبري بور لي شوسور ولا لي شيز تاع برا ولا فوالا يحكوا بيان كوم يفو سبيسيال بريكولاج. فوالا نورمالمون الوغ ديروا شويه ان برودوي ولا تحكوا به وتنشفوا به. ابخي هذا فوالا هذا تاني سي كوم ان ديزودوريزون اون ليكيد. هذا تاني شريته من الاكسيون مؤخرا جابوه جديد. هذا كيفاه اللي مداري تعطيه لاختي تجيبه من البلاد شباب بزاف ريحته وشهيكي يقعد في الفراش ويا شنو نقول لكم حاجه بلاك. هذاك اللي وريته لكم الخطره اللي فاتت اللي جبته معايا لي برودوي اللي عطيتهم لاختي مانيش عارف لا وريته ولا ما وريتهش ليسونسيال ندكم بعد نوريه لكم. الوغ لقيته بريسك سي لو ميم. الوغ لو بارفان سي با الميم مي سي لو ميم برينسيپ. هذا في اكسيون يدير 1.99 ولا 28 ولا ما يديباسيش 2 يورو. سي بور سا شريته وبغيت نسييه ونشوفه كاسكو سا دون. الوغ الا كان غير هو كيما تاع اختي سي با لا بين نوصيهم البلاد باسكو بغيت نوصيهم باش يجيبوا لي منه باسكو الريحه تاعه لي مانيفيك. فوالا تبقى بزاف في الفراش تقعد شابه بزاف وعندك بزاف تاني تاع لي بارفان. فوالا ابخي وين لقيت هذه في اكسيون بيجاما. فوالا دي فوا نلقى صوالح شابين تاني في اكسيون هاد لي بيجاما. انا سورتو نلقى لي بيجاما عندهم ابخي لا كاليتي سي با لا توب بصح سا باس خاطره في العام ونوضي من الطريق. فوالا انا بروحي لي بيجاما تاعي ما نبغيش نغارديهم بزاف. فوالا هذه شريتها 6 يورو ولا 5 يورو اي كالك ولا ماشي غاليه. الوغ ورانا واصلين هنا. هذه شريتها كانت عندي وحده هذه تاع لي فروي. بون كي نبغوا نديروا هذوك لي بتي بول ولا الصغار تاع الدلع ولا البطيخ ولا الميلون. هادو وحده كبيره اللي عجبتني فيها باسكو وحده كبيره وحده صغيره. فوالا هذه شريتها ميم با 2 يورو جو بونس 1.99 ولا. وهذا شريته للحليب باش سورتو باش ندير لاموس. هذا تاني شريته من الاوشون كانوا دايرينه موتي بري. شريته للحليب باش ندير له لاموس. فوالا كي ندير هذيك لاباري تاع اللي يطلع لاموس الوغ ندير غير فيه ونحط ديريكتومون. الهضره عييت والله لا عييت. بون هنا جينا لهادي. هذا سي ان ديستريبيوتور دو سافون ا كابتور. بون لقيته في ليدل دانييرمون جابوه حطوه في ليدل. بون اني عادك ما سيتاش دوك من بعد نوريكم كيفاش نحلها كيفاش نديره نستعمله ابري. بون انا غير بغيت نوريه لكم دابا باسكو عادك كي شريته هنايا كتشوفوا هذا مش عارفه كان حداه كوم برودوي تنفخ طلع له هنايا لا سالتي ولا الماء اللي يطلع له. بون سي با غراف. هنا
كيما قلت لكم من بعد نتقاسم معكم هاد لاخر لاباري اسكو سي بيان و سي با براتيك. شفتهم صافي لونطون كي شفتهم ويعجبوني. راكم عارفين الباص تاني يخلو كلشي موسخ في الصال دو بان، لوغ نحوسو لو ماكسيموم كيفاش نديرو حاجه مليحه اللي باش ما يوسخوش ما يساولناش الدعوه تاني في الصال دو بان. بون خواتاتي جو بونس كو انا هنا غادي نفريني وغادي نحبش شويه فوالا. هادو هما كانوا مشترياتي تاع هاد ماشي شريتهمش كاع في نهار، شريت ما تخلعوش، لميتيهم لكم خليتهم حاجين في السكان تاعهم وقلت حتى ندير فيديو ونلمهم ضربه واحده ونتقاسمهم معكم باش هكاك تدو منهم لي زيدي ولا والواحد تاني يفو ميو يعرف الحاجه اللي مليحه. انا علاش نبغي ندير معكم هاد لي فيديو؟ باش كاش حاجه مليحه راني نتقاسمها معكم والحاجه ماشي مليحه راني نقول لكم ردوا بالكم ما تطيحوش في الغلطه اللي غلطتها انا تاني. ونوريكم تاني وعلاش نشري هاد الصوالح وفاش نستعملهم وفاش نسحقاهم باش هكا كل واحد اللي عنده كاش معلومه يتقاسمها مع خوه في سبيل الله. ان شاء الله الفيديو تاعي هذا المشتريات تاني عجبكم وديتوا منهم او موان اون تيت ايدي هكا خفيفه ظريفه. نقول لكم نتلاقاكم ساعه الخير ساعه الهنا في فيديو اخر جديد مع روتينات مشتريات. ما تحسوش كاع نخرج لكم ليسونسيال. بون ا تري بيانتو حبيباتي. على بروشين فوا ان شاء الله.